فريد من هو وطفل حاطته بالقفص تبعه، بيطلع باللمبة، بيبتسم وبيطلع فيها. صير ضويها وطفيها أنا وهو، بيصير يعمل أصوات كأنه بده يحكي، بكركر. طول عمره بحب الكهرباء، من هو صغير بيلعب بالشرايط، بيلعب بالبرايز، بيفرط وبيركب تلفزيون، غسالة، بيصلح كل شيء لكل الجيران. كل الأولاد بيناموا مع لعبهم، هو نايم معه المسجلة، ما بيقدر ينام من دونه. كثير بحب الكهرباء. نحن أهل ولازم نهتم بابننا ونأمن له كل حاجاته، ابننا الوحيد. بتعرفي ما في شيء بيمشي بدون واسطة، عشان هيك نحن اغتنمنا الفرصة. ابني فريد كان بنفس المدرسة مع ابنه للوزير، وصاحبه شوي كانوا. عرفنا من كم يوم انه ظاهرين على نفس ال night club، فاغتنمنا الفرصة ولحقناهم. هو طلع من ال night club ونحن لقطناه وحطيناه بالسيارة معه. حطيناه معنا؟ كان معه شوفير، هو جرب يلحقنا، بس جوزي كان حاسب حساب، أخذ طريق صعبة وضيعه. ما في دقيقتين كنا ضيعناه. كان أحلى شيء عملناه بحياتنا. نحن بنعمل اللي علينا لابننا. مع إنه عندي أصحاب كتير ما قدرت وصفه بشركة الكهرباء. والحل يعني ما كلفنا شيء، وطلعت معنا الفكرة دغري. هلا إنه ابني فريد فل من البيت وقال إنه ما بقى يحكي معنا بحياته، بس على الأكيد يومين ثلاثة وبيرجع. بحب كهربته كتير.